وتشوف les classicos في الراب reggae وراستا. ابيض فوق ال beat beat راب DZ نيد نيد، نطلعو drapeau تسمع غير جديد زيد. La plume صوت الشعب في الحيط تبقى gravée. Bienvenue في la zone K hip hop بلادي. ارواح معنا خويا vas-y activé، شعل la télé في الشروق TV. السلام عليكم خاوتي صحابي حبابي ولاد وبنات بلادي، مرحبا بكم في حلقة جديدة في عدد جديد من الحصة تاعنا hip hop بلادي. Hip hop بلادي. Les invités تاع اليوم خاوتي des rappeurs قويين ياسر ياسر ياسر، وانتم قلتوا لنا لازم تجيبوها معايا، كونتاكتيتونا في la page تاعنا فيسبوك hip hop بلادي، قلتوا لازم يجي ال groupe تاع اليوم. عيطنا لهم وقبلوا الدعوة تاعنا خاوتي. قبل ما يدخلوا هنا نشوفوا الكليب تاعهم الاول وبعد نشوفوهم. تحية. عرفتهم خاوتي ال groupe تاع اليوم اللي جاونا من ولاية تبسة 12 خاوتي تيفاس team. اعطوني تصفيقة قوية باه يجونا خاوتي. مرحبا بكم. تيفاس team مرحبا بك اخويا، ما حد اللي جبناكم اخويا جمال. كثر خيركم، راني plaisir، راني فرحان كي راكم معنا في الحومه تاع hip hop. يحفظك. عييتوا من transport voyage شوي حبيبي تمسح شوي l'hôtel reposez. معليش كي تلحق تلقى الحباب وطيح في جو هكا غير الخاوه يروح تعبي يروح العيا. انا شغل حرت عجبتني شغل من تبسه، الاولاد تاع تبسه انا تعجبني شغل marche arrière ما كانش public جاو من تبسه خاوتي hip hop بلادي. مرحبا بكم. جمال، حاجة الاولى اللي حيرتني كليب كامل قوي ما شاء الله، niveau عالي خلاص. les scratchs مع الاخر شكون؟ DJ Coach من لا هولند. من لا هولند، هو صاحب الياس. صاحب الياس. انترنت لا هولند حصل له الشرف انه خدم كاع scratch. انا la capella DJ Coach DJ Coach وان نسيت بلاصتي انترنت خدم منه. يا bien خويا جمال، عرفنا les membres تاع تيفاس team وبعد نحكوا على كل واحد. Bon تيفاس team، bon ايفوك جمال، ايفوك جيم ال جمال AKA جيم ال، الياس كيزوليس، هذوما ايفوك الهادي تيفاست، وكاري ام برود notre compositeur de musique beatmaker. كي ام برود انا سقسيت عليه جماعة قالوا لي كي ام برود المرجعية تاعنا، ال disque dur تاع الراب اللي في تبسه خاوتي. تحية كبيرة. Bien الحاجة اللي تهم في l'émission تاع hip hop بلادي هي شغل كل مرة نجيبوا groupe من بلاصة من ولاية، les groupes القويين. الحاجة الاخرى اللي عجبتني انكم شغل كي عيطت هضرت معاكم قلتوا نجيو ما كان حتى مشكل مادام les gens طلبونا وعيطونا جينا هنا. حكينا على كيف ما تخدموا les sons تاعكم خويا جمال. Bon كيما normalement كيما les MC كلها كيما les rappeurs كامل، بحكم يعني ما كانش ياسر bon les studios d'enregistrement. Bon كاينين les prods، بصح حنا généralement تلقانا les MC كامل يعرفوا العقلية هذه، تلقانا انا نسيرفيو sur SoundClick و SoundCloud، يعني هذيك هي يعني ما نكذبوش على رواحنا. Bon كاينين des beatmakers يعني قويين، كاينين des Algériens، وتحية لهم، j'en profite باه ندير لهم big up تحية les beatmakers اللي في الجزائر. Oui bon نديروا نطلعوا هكا des instrus وبعد نقصروا عليهم. Mais حاجة عجبتني شغل راكم متوحدين، شغل تبسه درتوا الكليب هذا، كيف ما جات l'idée الفكرة شكون اللي بداها؟ L'idée تاع الهادي. هادي حبيبي هادي عجبتني وش هي شركة عربية anglais français tout ira خويا. ميسي تاع rap algérien. شوف برك في رايي انا باه الواحد ينجح لازم يتصرف على طبيعته في اي domaine. في اي domaine، surtout حاجة تاع فن هك. la spontanéité. تصرف على طبيعتك، ما تخليش الناس تملي عليك واش راك دير، واش لازم دير، واش لازم ما دير. تصرف على طبيعتك تنجح، تكون réel، be real. صح خويا. مع الاخ كاريم برود. كاريم، واش الدور تاعو؟ هو ال guide. كاريم تاعنا. برود. يختارنا كاريام، oui. شوف، نرجعوا له في les flows، au niveau des flows، au niveau، bon، surtout يعني musicalement. Musicalement نرجعوا له ياسر، surtout يقيدينا في les flows. يقيديكم هكا des conseils. voilà، des conseils. يعرف هذاك واش يخرج عليه وهذاك واش يخرج عليه وهذاك واش يخرج عليه. les jeunes تاع تبسة، تسمى فهمت حاجة باللي اللي يحب يطلع في الراب تاع تبسة يتصل بيه خوتي. مادام ال groupe تاع تيفاس تيم وصل، تسمى راهو شغل يخدم من قلبه وعنده expérience، صح. ربي يبارك، الله يبارك يا الله خويا. يبارك. الياس. Oui. واش راك اخويا؟ Ça va. Ça va bien. الحمد لله. يا خويا راك عاجبني اليوم. ربي لا يعيشك، صوت bien. ربي يستر. الياس، الكتيبة تاع les paroles. Oui، les paroles. كيف ما تكتب par exemple انت؟ انا شفتك شغل des fois تلحن، des fois تخدم rap، des fois هكا. كيف les rappeurs كل، نحب ندير les styles كل، نحب نبدل في les styles، ما نحبش ندير نفس ال flow. شغل تحاول تجيب حاجة جديده. كل track Créatif. نحب نكري، ومن هذه كيف انا نخدم. Bien. الاستاذ تاعنا. نعم يعني. واش رايك مثلا في الياس كي يجيك Oui. Par exemple يجيب لك خدمه؟ الياس يعجبني فيه l'oreille يعني musicale، يسمع bien، يبان في الخدمة تاعو ثاني تكنيك و côté punchline هكا، خدمة يعني top. يخدم bien. ما شاء الله. جمال. جمال ال boss تاعنا يعني. ال boss خويا، تحية لجمال خالتي. Apprenti boss، ماني boss، apprenti boss. Non، في عينه هو، خليه يهدر خويا. ما انا في عيني راك boss خويا، اي والله. الهادي par exemple. الهادي، oui، الهادي هو ال motivation تاع ناشط حماس. الناشط تاعنا بزاف، يعني هو اللي يحركنا. الهادي وش باه يدك خويا؟ درت دبزه ولا؟ يدي طحت من واحد ال moto قبل. Les motos خويا، شوف clip les motos. سيس روحك. Problème في le nerf radial، معليش، شوية la rééducation ترجع. ان شاء الله. اوبيريت عليها، ان شاء الله. ربي ربي يشفي خويا ان شاء الله. نطيحوا لازم نوقفوا. نطيحوا ونوضوا. اكثر من قبل. اي والله، تحية تحية لخونا الهادي خالتي. درك الحومه تاع هيب هوب بلاد، مع بالكم خاوتي، نهضروا حرية التعبير تاع ولاد الفاميله، فاهمين؟ نهضروا واش نحبوا. المشاكل تاع الراب في تبسها مثلا؟ Bon، comme partout، ما عندناش les studios d'enregistrement، حاجة ما كاينش encadrement يعني. Bon، مانيش يعني نتهجم على يعني السلطات المعنيه، شوية le style moderne هذا شوية مهمش شوي. مهمشينو. ها voilà، في تبسه يتبعوا فولكلور ياسر، فولكلور يعني هذوما اللي راهم متهلين فيهم. Par contre la musique moderne، style moderne هذا ما يتبعوهاش. ما يتبعوناش. وانا المرة الاخرى قاعد مع واحد كبير، هضر هضره حيرتني وعجبتني، قلت نحكاها معاكم، نبارطاجيها معاكم. واش قال لي؟ قال لي عدت كي نحط par exemple CD نسمع في الطوموبيل تاعي، قال لي عدت نخاف لو كان نحط راي، parce que في les paroles ما عاد يهضروا n'importe quoi. قال الفنون الاخرى، قال عدت ندير confiance غير في الراب. شوفوا خاوتي وين وصل ال rap algérien، فهمتوا؟ يعني هذه شغل و la preuve خاوتي، ما كانش émission تاع الفنون الاخرى، كاين غير هيب هوب بلادي. الله يبارك. في le grand Maghreb كامل خوتي، تحية تحية كبيره. والناس كامل مع بالهم باللي les groupes تاع راب يخاطيهم شيتا وهضره من هنا، بصح نشكروا قناة الشروق على انها شغل تمد في الفرصة هذه. التفاته، نشكروا على الالتفاته. هاي والله. Parce que كاين des talents، كاين des talents يعني مهمشين يعني. هذه ان شاء الله تكون هذه المنارة نتاعهم، تكون يعني البلاصة اللي يبانوا فيها ان شاء الله. صح. Bien يعني. ان شاء الله يا خويا. Les concerts جمال؟ Non، مازلنا ما تحركناش يعني في les concerts ومنا ما كان والو. لجنة الحفلات، انا نسمع ديما لجنة الحفلات تاع تبس ديما يجيبوا من تونس، من هكا، كل مرة يجيبوا على نهضرها خويا، نهضر لجنة الحفلات تاع تبسه لو كان تتهلا في les jeunes rappeurs تاع تبسه، الغاشي اللي يجيك هذاك يجوك ال double. هذو هما les hommes ولاد البلاد، صح، هم ديبلاساو عجالهم، صح. Big up الخوتي اللي جاوا معنا، ال public تيفاس تيم كامل، دوز بال تيم، بيكا دو، مجيد بوان فينال، واللي نسيتهم امين مازيس، كل يعني يعطيهم الصحة وتحية كبيره، وان شاء الله ان شاء الله ياميليوري، وان شاء الله يعني نروحوا ان شاء الله. Bien. جمال، جاتني قرعه انا، قالوا لي الكليب تاعك دير فيهم في تونس. تونس. كامل هذا ما درتوش في تونس؟ Non، هذا درناه في تبسه وماستر كوم يعني معروف. ماستر كوم، تحية تحية خونا هارون. تحية لخونا هارون. C'est grâce à lui يعني اللي اول يعني produit خدمناه معاه، يعني كانت بركة يعني لينا احنا. وتعرفنا ولاباس، يعني ça va، يعني درت صوت، درت لاباس. bien bien. دليل على انه اللي يتعب راهو يلقى. اللي يتعب يلقى. كي جبدت على الراي، الانحطاط فيما يخص الكلمات، صح، هذه نقطة مهمة جدا خويا كريم، وحكينا فيها قدام مرة انا وجمال، ها باللي راهو الراب دركا ما عادش كيما قبل. الراب يقول لك ال rappeur راهو راح يسب في الدوله، rappeur يخافوا منه. يخافوا منه. même الراي بكري كان مهمش، ودركا كاين، كيما هضرنا في الجهة السلبيه، نهضروا الجهة الايجابيه. كاين des chanteurs تاع راي وصلوه العالميه. شاب خالد الالبوم تاعو الاخر classa الغنية C'est la vie classée الاولى في le monde. King. le monde. تحية لشاب خالد. تحية للشاب خالد. malgré انا hip hop، parce que تكون حاجة propre و qualité نصعفوا بها. على بالمناسبه، كي جبد جمال على ال new school، كاين شوية تعصب في ال old school وال new school. يقول لك نبقى غير في ال old school، لا new school. يقول لك new school هو التطور. تقدر old school القدام، تقدر new school القدام. لا، و new school دركا وبعد 10 سنين يولي old school. bien sûr، voilà. وكاينه حاجة خاوتي ترى نسيتوها، ونقطة مليحة درتوها انتم مانيش انا، respect والتحيه اللي درتوها لخونا وهاب Double Kanon في الكليب. الياس. الياس. وهاب Double Kanon. لي ان شاء الله الايام الجاية انا في شغل تفاهمنا معاه، juste يكون libre بركا ونجيبوه l'émission. ça fait plaisir. bien، انا تسمى نقطة مليحة انه الانسان شو لو يغني دركا و 2013 يرابي كلشي، mais respecter les anciens، يحترم les groupes. respect les anciens، respect les anciens الكل. هذه هي الحاجة المليحه. respect les anciens الكل sans exception، TOX، MBS، حما بويز، انتيك، دولي Double Kanon، هود كيلر، bon les Vikings، TNT، كامل كامل. كامل كامل خاطر les groupes هذو كامل. من l'est l'ouest، respect، parce que هما اللي عطاونا ال flambeau، هما اللي عطاونا المشعل، هما اللي يعني اقتحموا المجال هذا، وهما اللي داروا les fondations تاع les bases، la base يعني تاع ça fait plaisir يعني. اللي دخلوا l'Algérie يعني حنا اللي normalement حنا les fondateurs تاع الراب arabe، يعني الراب العربي. صح، الراب العربي خارج من هنا. انا des fois نحير des jeunes شغل فيسبوك يبارطاجوا غنية par exemple rap tunisien ولا marocain، يدخلوا bien sûr ما شاء الله niveau، وتاع Algérie يطيحوا عليه. وانا انت رحت لتونس، انا نروح لتونس يقولوا لي انتم شغل النواة تاع الراب العربي ويستعرفوا. خوتي دوها في رواحكم، rap algérien في القمه في القمه في القمه، خلاه خوتي. واللي يشوف Rap DZ calme، هذا راه نقول لهم الهدوء اللي يسبق العاصفه. اي والله. خير الجيل الجديد هذا واحد المواهب ما نحكي لكش، غني عن التعريف، ومسالة وقت برك، مسالة وقت. ديما كاين. مسالة وقت نرجعوا للسيطره. درك كاين زوز هكا بحذانا، الجارتين تونس والمغرب، انفتونك شويه. concurrence في اطار الاحترام، non مش شغل بالك كان شغل médiatisé. هما نقول لك ال problème وين؟ في القنوات تاعهم، مش problème في الراب. هنا rap algérien. تأطير خويا كريم. تأطير، يعطيك مأطرين. حاجة تخليها هكذاك، خلي العشوائية ما تجيب تديرش منها résultat. لازم تعطي، لازم encadrement، لازم des labels spécial hip hop. يعني مش ما نحصروهاش غير في الراب، ال hip hop كاين R&B، كاين bon ما على باليش قادرين plus tard نزيدو نطوروا. كاين كل شيء ها. l'hip hop لازمنا un label، لازمنا يعني maison disque يعني في الراب، في ال hip hop، باش تتفلتر شوية الحاله، même temps les talents نعطوهم حقهم. صح، même temps ال rappeur ما يبقاش هو اللي يسجل، هو اللي يكتب، هو اللي يجري على روحه هو. شوف، لو كان bon نحن l'encadrement تاعنا c'est quoi؟ les labels، les maisons disques. لو كان نديرو maison disque spéciale hip hop تروح الحكايات هذه تاع غير فنات، ومنا يعني par la suite نجموا نديروا حتى les CD gravés هذوما، نجموا نقضيو عليهم، parce que هما اللي قتلوا شوية الحاله. قتلوا الحاله. انا وعلاش من انا وانت les rappeurs كامل، علاش ما راناش نخدموا يعني نمدوا في الكاينه في parce que ما كانش مدخول، ما كانش rendement، juste pour le plaisir قاعدين نخدموا فيه، juste يعني par amour، يعني قاعدين نخدموا، يعني نحبوا style هذا، mais ماهيش حل منا ومنا ailleurs. bon انا هكا يعني carrément نحكيوه يعني ال Maroc، parce que ما كانش les CD gravés، ما كانش ال piratage، ما كانش l'artiste يخدم يلقى، l'artiste يخدم يعني par exemple les beatmakers، les rappeurs يدير les produits يبيعوا، ما piratage ولا ما كانش البرينكو اللي عندنا احنا اللي قتل الحالة، فهمني؟ وعلاش بكري ال niveau كان مليح؟ اشقاء الصينيين راكم هلكتوا الحاله. نطلبوا نحن من الهيئات المعنية يعني تكونترولي شوية الحاله، parce que هذه سرقه في حق l'artiste، ماشي غير في الراب، les artistes الكامل. دوكا في الجزائر ولينا لو كان ما تخدمش les lives ما تدخلش يعني. C'est leur métier، يعني هذه هي ال métier تاعو، يعني وعلاش سرقه في حقه؟ normalement يعني يتولهوا لها شوية الحكاية هذه، يديروا لنا حل. انا هذيك النهار شفت المدير تاع l'ONDA. يهدر قال لك شغل باه يوصلوا انهم يبروتيجيو l'artiste، وما قال لك شغل des étapes واعرين ياسر، تدخل فيها منظمة التجارة العالميه، وما باليش شايف شغل. même اليوتيوب، شفت اليوتيوب les vues في l'Europe يخلصوا عليها، يخلصوا عليها. حنا تلقاه ما باليش 100000 vues هكاك المجان وخلاص. شتي يا خويا، يا خويا ربي يجيب الخير. هذيك ان شاء الله نتمنوا الاصوات هذه توصل. ان شاء الله ان شاء الله. خالد، استاذ، اعطينا رايك في ال rap algérien درك. والله راب يعني المستوى تاعو للتحسن هذا؟ هو في تحسن ملحوظ يعني الناس تخدم، يعني شوف يعني كاينه موجه جاية يعني كيما نقولوا. اي والله. قادرة تطلع يعني تحكم ال flambeau. bien، les groupes اللي في تبسه؟ oui، عندنا des groupes في تبسه يخدموا، يعني شبيبة ناشطين. ناشطين. كيما انا حاجة اللي حيرتني قبيلة حكى لي جميل، les concerts ما كانش. تبسه على بالك تقدر تقول من اقوى الولايات اللي تبعوا راب، صح؟ يموتوا على عندنا public، صح. يموتوا على الراب. صح. شوف عندك des fans شيء كبير في تبس، انت ولطفي Double Kanon يعني. والله شتي خاوه كامل كامل تبسه، اقسم بالله عقلية راب. يموتوا على ال rap engagé، يموتوا الحشيشه راب، يموتوا على الراب. كي قعدنا نهضروا على concerts خاوتي، كاين rubrique هنا يعيطوا لها زنقه. شو خويا بلال بلطاق، واش راك خويا؟ نعرفكم بلال بلطاق، معرفة خير. بلال من الكبار. ما شافونيش. يا ما نبانش، وليت transparent. اندمجنا. مشينا في الحكايه، même هو غاص معنا، نشوف فيه شو مكونسونطري مركز. دوخونا تاع les graffitis. اليوم زنقه شو جبنا لكم un concert في بومرداس تاع hip hop break dance، داروه شغل battle. Battle concours. Concours، ايوا، concours تاع break dance. جبنا لكم شوية les images، شوفوا ساعة ومن بعد نهضروا عليه. ايا d'accord، سيب لنا خويا بلال نشوفوا واش كاين break dance في بومرداس. كنا نشوفوا في ال battle خويا بلال. احكي في بومرداس اللي ربحوا فيه كاميكاز كرو. كاميكاز كرو يربحوا ناس كامله، تحية لكاميكاز كرو خاوتي. كاميكاز كرو من تيزي وزو هما اللي ربحوا في ال battle هذا، وكما شفتوا امكانيات بسيطة شويه، ما كانش حاجة كبيره. ورانا نشوفوا حنا ال mouvement هذه تاع ال break dance كاينه بزاف في الجزائر، وكاين بزاف les groupes تاع ال break dance في الجزائر، ويخدموا ما تيماجينيش قداش يخدموا ال niveau اللي كاين. كيما انا نعرف واحد breakeur يشموه، نحيوه بالمناسبه. أيوة. شمسو من بسكره، b-boy شمسو. تحية خونا شمسو. كاين شي عفايس دارهم في 2007، في 2007 خدمهم في l'Europe، هذا وين داروهم. شحال فايدهم؟ في 2007. 7 سنين. 7 سنين. 7 سنوات. 7 سنين اللي دارهم في l'Europe. هذا طير ورواح برك. وشنو ما تعب مسكين في هنا في l'Algérie، ما قدرش، كومباطا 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 كومباطا، ومن بعد دركا راهو peintre، راهي peintre. Peintre. في الحيوط. ربي يعاونو اخويا، خدام رجال سيدهم. تحية لخونا شمس، وتحية عندي اضافه نزيدها على ال compétition هذه، ال battle اللي داروا في بومرداس، puisque حضرت انا ثم. نشكر صح الانسان اللي bien نقولوا bien، ماشي bien نقولوا ماشي bien. مدير دار الشباب تاع ولاية بومرداس، كي رحت ثم لقيت les jeunes كامل يشكروا فيه، او ديما مرة يدير لهم concert، مرة هكا مرة هكا. و même temps message المديرين تاع دور الشباب اللي في الجزائر كاملة خدموا كيفو، هو يعاون في les jeunes يحبوه، كون يترشح ولي الدار. موديل بالنسبة لي. يدير التفاتات للشبيبه راح يوقفوا معاه في السراء والضراء. صح ولا صح؟ جمال، كاين break dance في تبسه؟ كاين les b-boys. كاين les b-boys. كاين groupe مليح يطير يعني. Step by Step. Step by Step نسمع بها. كاين génération على بالك كان مستوى عالي، صح. كاين اللي راهو في دبي درك، كاين اللي راهو في تونس، وكاين اللي راهو في فرنسا. كاين والله العظيم كاين اللي راهو في فرنسا وراهو يروحوا، راهم يديروا، راهم يدوروا. حول العالم. بس des b-boys يطيروا. يطيروا. درك راهم كامل خرجوا. Génération تاعهم شغل تربوا. وعلى كما كنت انت تهضر خويا جمال، تأطير وعلى ما حكمتهمش الجزائر هذو. شفت. Self-made هذم والله، self-made يتفرجوا. في l'équipe nationale كيما بابا تاع ال b-boy تاع، سامحني قطعتك، تاع فرنسا. L'équipe nationale تاع فرنسا. يا وزارة الشباب والرياضه، هذا تقدر تربح به دراهم. انت هو يربحك، ما قلناش انت ربحنا. تهلاو في les jeunes خاوتي. جمال، زيد نرجعوا نحكوا على نبقاو في تبسه خاوتي. الله يبارك. بس ولاية حدوديه، كاينه نقطة ما باش نخرج على الموضوع ولا لا؟ كاش contre كاش Contrebande دايرة حاله ثم. انتم معاها ولا لا؟ انا درت واحدة toute façon، درت. الله يصعيب. درت chanson، حكيت عليها. في ال côté. عطينا partie ميسا. قلت نسيت. تفكر. La mafia contrebande c'est bon حكمت ال monopole، ولات اقوى حتى من الوزارة تاع عمار غول. بابا. Import export، على البر ماشي على ال port، plan bien organisé من ال sud حتى لل nord، المارلبورو، سلاح الاثر والنحاس، le carburant، devises و les pièces. تحية تحية خاوتي، هذا ميسير هذا. Bon، انا شغل حكيت مع même انتم normalement تأيدوني، فقال لك شغل ما كانش الخدمه، واش راح ندير؟ صح، تبس شوية écarté، شوية مهمشه شوية يعني. مهمش، الشرق كامل. ما مهم. كانش، voilà، ما كانش les usines، ما كانش، واش راح يديروا يعني؟ Bon، مانيش نلقى لهم في الاعذار، les excuses، بصح parce que dernièrement نضرت ياسر ناس، عندنا ازمة تاع ال carburant باش تعمر تروح تكبر، تعمر تاع voilà باش دير le plein يحب لك، déjà ال plein ما كانش، شغل داروها limité 60000 ولا je sais pas كدا. المهم رانا نعانوا، بصح واش نقول لك، حكاية ما نقدروش نحن يعني نخوضوا فيها، لازم لها دراسه. الحل والعقد هما اللي يدخلوا في الحكاية ذي. حكاية متشعبة. ديروا حل، يعطوهم البديل، l'échange، اعطوهم l'échange. بديل، يعطيك. اعطوهم، voilà، جيب لهم الخدمه، جيب. وحنا جينا شغل impasse، ماناش ولاية جات كيما نقولوا ما بين الولايات، جينا في une ville هكا محدودة مع الحدود، ما كانش يعني trop d'activités، ما كانش commerce، ما كانش يعني الرايح والجاي كيما يعني. صح. Alors ما عندهم حتى. الياس، نروحوا للياس. خويا، عبالي بك قاعد تخمم في ال projet جديد، الكليب جديد خويا. C'est bon. الكليب جديد c'est bon. قاعد اسمع، قادر نحاولك normal. جبت لنا ال partie هذيك راح نفوتوها في باب بلادي ولا قبل الكليب؟ Exclusif ال trailer. Trailer. جبناه باش تفوتوه ان شاء الله، باش يشوفوه. تاع الكليب تاعكم. الكليب جديد. تشويق. تراب. تشويق خويا. حبينا يشوفوا ال trailer باش يعرفوا واش كاين جديد تاعنا. Trailer en exclusivité في قناة الشروق، في بوب بلادي تاع خاوتنا، نشوفوه مباشره. Cizoliens V-O-K-E Ego Trap. Small city, big dream, VOK في building. Check now, punchline, Diamond for life. Hands up. عدنا بعد الفاصلة، مين فوقني حصلة، ربي لاكوس كاس كاس كلير في الرب ديما حصلة. حاسم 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 في الراب، حاسم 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 في الراب، حاسم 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 في الراب، حاسم في الراب، مين فوقني حصلة. اي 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 اي، هذه راهي فاتت حصريا في قناة الشروق قبل ما يفوت الكليب. جمال، احكي لنا على الكليب هذا كيف درتوه؟ باين الخدمة هذه sûr تتعب عليها. تعبنا شويه، الكواليس تاعو تمرميده شوية، ان شاء الله او قريب يخرج ان شاء الله. ان شاء الله. احكي لي على نستنوه ياسر وقلقناه معنا يعني. يصبر، شغل مليح يطول. ال morceau كيما سجلتوه؟ نبداو ال morceau وبعد نطلعوا. Bon، الياس هو صاحب الفكره، جاب l'instru عجبو تاع واحد ال beatmaker américain، توان Beatmakers. Bon، هو généralement les beatmakers يديروا واحد tag، empreinte vocale هكا شغل باه ما يتسرقش. ما تسرقش. Alors ما لقينا له حتى حل، ما درنا له même remake ما صلحش، ما نفس ال beatmaker التونسي اللي خدم لي فما كيف حبيت دار له remake ما جاش، عنده la touche تاعو شوية hardcore، donc ولينا تحتمت علينا شريناه. شفنا واحد صاحبنا، تحية ليه، خسرتو يعني. خونا بلال، خونا بلال، باه ما عندناش paiement électronique في الجزائر يعني، ما عندناش PayPal، Mastercard، Visa، ما عندناش باه نشريو، لازم à travers الامور هذه تشري بيت يعني. شفنا خونا بلال، يعني تحية ليه، شفنا عنده زوجه تاعو اللي هي في les États-Unis، هي اللي شرات لنا l'instru. L'instru يخلع، صح اخويا. شرات لنا l'instru ورحنا عند، تحية ليه، خونا DJ Killer ابراهيم لتونس. تحية لابراهيم DJ Killer، تحية كبيرة خالتي. هو درنا عنده l'arrangement، درنا عندهم l'arrangement وال mixage كاريان برود كاسي ماستي، هو اللي خدم لنا ال mastering. الاستاذ تاعنا. كاريان. Beat all right reserved ال beat. زيد احكي لنا على الكليب الياس. الكليب هو جاي شوي club، شوي جاي شوي club new school، ال track اللي خدمناه. Tournage نص هنا ونص في تونس؟ نص ولا كامل؟ نص بين تبسة ونص ما بين تونس. Titre new school. كما كنت. تحية كبيرة لاشقائنا التوانسه. تحية لهم. ان شاء الله. توانسة تجيريها خاوه. تحية خاوه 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 صح. خاوتنا surtout حنا قراب لهم ياسر. قراب لهم صح والله. العاصمة تاع تونس قريبه قريب منا، la capitale تاعنا ماشي بيك 300 كيلو ولا واحد 200 même pas. اسمع، عندي famille تاعي يسكنوا في الحدود تاع تونس، في رمضان يروح يشري قرعه limonade من تونس ويرجع. صح. الهادي، الكليب شحال قعد وقت باه كملتوه؟ الكليب هذا Ego Trap. Ego Trap جمال ولياس. Évoque. شحال قعدتوا باه كملتوا؟ صرات لنا فيه des obstacles ياسر ودرك ما كملش. imagine-toi ال monteur تاعنا يخدم المونتاج عيط لنا قبل ما نجيو قال لك مازالوا مخصوصين des rushs des séquences لازم تزيدوا. ايه واش راح نقول لك؟ normalement يهبط العام اللي فات. هذا ديسمبر 2012 ال chanson هذه. ديسمبر 2012 من عند ولاد الدوز. كان راح يهبط وكان راح يهبط في فيفري 2013. صرات انا بصح par expérience حاجة نعرفها في حياتي، الحاجة اللي تصير لك فيها les obstacles ياسر عارفها حتنجح صح. انا امني des fois نكون طالع ما باليش انا وفريد كلاميتي وتصير لنا problème في الخدمة هذه نسجلها، من بعد يجينا فيروس يفز نقول له راح تنجح هذه bien bonne nouvelle ان شاء الله. ان شاء الله. جمال، زيد احكي لنا على les projets تاعكم. bon حنا à part ال clip على ال public justement باش نفهم ال public برك، يعني نخدموا بال single. single بال single parce que تعرف الواحد خدام ومنا يعني ما معناش ما شوية الوقت باه نخدموا les albums les mixtapes. وزيد كيما حكينا قبيلة في les coulisses ما تمشيش، ما كانش بلادنا حتى كانش ما plus tard يريقلوا شوية الحالة نخدموا ان شاء الله les albums les mixtapes، نخدموا بال single نخيروا له نديروا له choix نديروا له instrumental مليح qualité مليحة voilà clip vidéo منا ونخدموا هكا بال single. تعطلنا شوية في هذا وان شاء الله انا تعلمنا ياسر حوايج يعني في ce qui concerne l'audiovisuel. ايوا شوية احنا شغل دخلنا فيه bon المشاكل هذه الكواليس هذه مازلنا ما نعرفوا لهاش. مع الوقت مع les obstacles فهمناها ça va خرجنا عليها وان شاء الله ما عدناش نطولوا ما نزيدوش نطولوا. انت لازم توقف على كلش يعني. انت اللي لازم توقف على في الكليب تاعك كليب في ال track في ال mastering في كلش. bien bien خاوتي، وتحية publique للتيفاس team ايفوك على الكليب هذا. سامحني حتى كان هذا الكليب شريكي زين نقول لك حاجة صح يشرف راب دوز ويشرف rap algérien كامل ويشرف الراب تاع العالم العربي كامل والله صح. يديروا bien يديروا bien. هو ماشي thème ماهوش thème، هو ego trip démonstratif شوية، حبينا نستعرضوا شوية عضلاتنا يعني شكون يعني côté punchline technique et tout. صح خويا جمال، درك راح نفوتوا انا اغنية انا fan تاعك فيها، راح نشوفوا الكليب تاع فهمها كيف public. حافظينها ولا لا public؟ كم راقدين انت حافظها. غني لي من ثم refrain كامل مع بعضها كي حبيت. حافظوا يا سيب دي جاي. MD Beats عفيف جيم ال yeah. بلادي جبت رجال جبالها فيهم فوسفات الفير البحر معبي مرجان في الصحراء l'énergie solaire وتحت رملها كاين الخان. dommage système pourri للنخاع وسخ الدنيا خان ولادهم ياكلوا فيها بالمساك ولد الشعب كثروا له غير مشرب الكيف التبزاك عبيني قطعونا الياس حبوا يشوفونا نسرقوا زاطلين هزين الماس باش يأمروا بينا العباس. سياسة تسرق في البلاد recrutement غير للبلاد الولاد الكل في الزكاك ما كانش la retraite مادام الزرع حكمت عليك بالزنقة بربر واشرب caféine respirer nicotine وموت بلا روتين قلوبنا تعبت tranquille حابين نعيشو حياة شايفينها غير بالعين ماجي في la rétine pourtant ديما في ال quai واقفين فاتنا ال train لحقتنا les trentaines قلبي محتاج un entretien entre-temps ندير ال RAP comme thérapie ونفاجي la déprime. انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت فهمها فهمها كيف حبيت فهمها كيف حبيت فهمها فهمها كيف حبيت كيف حبيت نقول وش وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت افهمها، فهمها كيف حبيت. نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت افهمها، فهمها كيف حبيت، فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. كبرنا في بلاد les parrains، مستنقع في les piranhas، في البرلمان سينا ما يعرفوش واش صاري برا هنا. سلفونا برباس سلاطة مرياح كلشي غلا، profiter تنفس الاكسجين كي تدخل لاريا. نعيش انت وحوش شبيكم ما فهمتوش، c'est pour ça في الفلوس طبعوا لينا الهوش. دير l'Amazone معبي ب les Tarzans، madame monsieur ex futur dirigeant، نقصدكم l'argent OK OK. في ال vote نعطولكم اصواتنا urgent، عمروا les comptes les coffres les valises، بلا ما تنسوا les comptes bancaires en Suisse. هطاب les cravates langoustes calamar crevettes، انت crevé عيش في السكات كل فتاة الحس les assiettes. L'avenir نحوسو عليه في labyrinthe، خرجة مازال ما بان، هنا غير game over ما كانش happy end، ما كانش happy end. هنا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت. نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. انا نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت. نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. نقول وش حاب نسمع انت فهمها كيف حبيت، فهمها فهمها كيف حبيت، كيف حبيت. خويا جمال ما عندي واش راح نقول لك على الخدمة هذه، à part نهنئك على النجاح تاع ال morceau هذا. Déjà نشفى نهار اللي خرج بف تقلبت الدنيا راب الجاية، ناس كامل عجبهم les commentaires، المدرسة الجديدة خدمة كبيرة. هذاك شحال قراوه في اليوتيوب؟ نفرق ما بين القنوات، كاين 26000 نفرق ما بين 26000 هذيك انا شفت واحدة 60000 في الو كليبس، la chaîne تاع الو كليبس 14000 je pense، وفي عند ال réalisateur بعد كريم برحومه عنده 26000 je pense. بابا تسمى 40000 خاوتي، مش هنا chiffre normal، 40000 خاوتي، 40000 vues تصفيقه. يستاهل مليون. Non يستاهل اكثر، يستاهل 5 ملايين normal. ما وصلتش برك، لازم مازال الشعب ما عندوش ثقافة يوتيوب. شفتي باه دير morceau كيما هذا، فهمها كيف حبيتها، مش قاعد او 100% راب، 100% راب قليل، وانت تلقاك شغل باه تلقى ال niveau هذا تاع les vues. صح فهمتني؟ قادر ندير لك par exemple غنية ما باليش على social شايف هذيك يقراوها، mais هذيك شغل قص عقلية راب 100%، فهمتني؟ تسمى هذا ونجاح كبير اخويا. اي والله تحية كبيرة خاوتي. La page تاعكم فيسبوك يا جماعة؟ ايفوك راب دي زاد. ايفوك راب ايفوك tiret rap DZ. ايفوك tiret rap DZ. الهادي وسي الهادي تيفيست official. الهادي تيفيست official. عندنا rubrique تاع hip hop anonymous، جماعة les pirates و les pages ومن هنا فيسبوك، فاهمين؟ جبناهم راح يمدوا لكم واحد les questions، لكان répondيتو بها ونعيمة تروحوا سلامات، فهمت؟ لكن ما répondيتوش راهم يبيراتوهم لكم وربي يخلف. نفوتوا directement بالتاكسي بلنا hip hop anonymous. ولاد تبصة، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوا هايز حبيب. لا هيا تفضل la question الأولى anonymous. شكون فيكم يخدم المازوت في تبصة؟ يا خاوتي قرروا لنا واحد ساك ولا famille ولا قريب. ما كان حتى واحد. ما كانش خلاص. ما كان حتى واحد. قبيلة جمال قلت لي شغل لك مشغول هذيك ماكش حاب دير البوم. خدام هاك تعرف. منا ومنا. منا ومنا. هيا بها Anonymous question deuxième. واعر اخويا، خلينا مازوت شبيك. ولاد تبسة، لو كان جا الوالي تاع تبسة قدامكم واش تقولوا له؟ ايوا. طريق. ديروا لنا في Anonymous، ديروا لنا في المشاكل. والله. طريق طريق في حاله. طريق. طريق تاع اكبر ازمة في التاريخ المعاصر. حكاية لازم تدخل فيها ب les détails هذه ونطولوا عليكم، وعلى بالي نجيبوا فيها. حفر رجلوا لنا طريق، مانيش طالبين يعني طالبين مشا l'urbain généralement. problème تاع تبسه كامل هذا تاع généralement l'urbain، parce que على بالي يعني حاجة يعني تتعداها باش يعني يحل لنا مشاكلنا كامل. impossible. bon l'urbain وما يتهلوا شوية في المنظر تاع البلاد تاع la ville. في المنظر صح. côté هاك تعرف الطريق، ما على باليش les bordures، ما على باليش انا شوية la verdure les راهي الدخلة تاع الجزائر خوك يجي من تونس يعدي على هو باش شوية وما شوية contrôle، شوية وقفه على les entrepreneurs. voilà message ان شاء الله يوصل الياس. لو كان جا الوالي تاع تبسه قدام واش تقول له؟ وانت راك راب، راك تمثل الشباب خويا. راح نقول له يخدم خدمتك. والله هذا punchline. Anonymous يزيد بلا مشاكل اخويا، حاكم لنا والي. question اخرى انا عاقلة ربي يعيشك. كلام الوالي. هيا troisième question. ولاد تبسة، لو كان تلقى شكيب خليل في زنقة راكس واش؟ Anonymous يدور يتمسح خالد. مطلع. قال لك لو كان تلقى شكيب خليل. شكيب خليل. قال لك واحد من les jeunes خلص Air Max بركة في زنقة راكس. ما لازمش ننظروا الامر من منظور انه كبش فداء. صح. انا درك نفوت قدامك ب هز même pas حاجة صغيرة هاك impossible ما تشوفنيش، خلي ملايير دولار. تسمى complicité في الحكاية. complicité ومعقدة ياسر. وكيما يقول لك bon قالوها les journalistes، l'arbre qui cache la forêt. صح. يعني هو راهو يعني هو اللي في الواجهة. هو وكاينين يعني امثال، شنو نقول لك اما زونا من السياسة كبش يعني الفداء. كيف انا شكيب خلينا يعني نستعرف به برك، كي عاد ما عنده كي عاد الناس ياسر شاكين فيه، يقول لك هو امريكي جماعة وجزيري والله وجزيري. لا مصروفه والسلام عليكم. المعيشة اللي تخلي وجهه يبان بها. لا والله يا جمال اقسم بالله كاينه حاجة هي اللي حيرتني. est-ce que هو محتاج به يديه. jamais. تحير على بالك. انا شغل بانت لك شغل شكيب خليل زوالي، شكيب خليل خالي كما الشعب الجزائري كامل وقاعد يعاني. ربي يهديه ان شاء الله يرجع صوارد الشعب. رجع نص برك ودي الاخر اصرف ان شاء الله يا خويا. investi هنا اخويا ما ترجعش، روح investi نتاعك وروح investi في البلاد. شوف النظرة شحال بعيدة، شحال بعيدة. لا تروح تحطهم تستغنيهم في la Suisse ولا ما على باليش انا، روح investi في البلاد. ناس بكري والله في هذه القناعة صح والله يا خويا. يقولوا ناس بكري خير من ما تلعن ظلمه شاعل شمعة. كنا نقولوا ماهيش ولاية ماهيش بلاد ماهيش كذا، mais كون كل واحد يشعل شمعة، هي الدنيا ظلمه، كون كل واحد يشعل شمعة تضوء. صح والله صح. هضره كبيرة ايجابية. جمال زيد نرجع درك للراب تاع تبسه. Les groupes، كاين des groupes جاو هنا قلت لي شغل معاكم دعم وفهم هكا. Oui bien sûr لازم واجب. Bien والله الحاجة اللي تعجبني في ولاد تبسه solidaire، ماناش parce que منا ومنا ماكله بعضها ما بيناتهم مشاكل حمراء. هذا مصطلح شرقي. ماكله بعضها. Les clashs والمشاكل. جوجلت. Bien bien. خويا جمال زيد حكينا على les idées اللي المعول ديرهم في ال futur في ال rap algérien. Bon juste des titres هكا des singles comme d'hab comme d'hab. ها كيما العادة نخدموا في ال trap، يعني نحن شوية رحنا لل trap ياسر اللي مات هذه، يسامحونا اصحاب ال old school ال classique. وشي لازمنا باه نرجعوا له، ما كانش لا مفر، لازم نرجع la source. الصلاة والمعاصرة. Ego Trap راح نسمعوه ال morceau ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله نختموا بها الحلقة. قبل ما نختموها خوتي الهادي اعطينا كلمة اخيرة. كلمة أخيرة نشكر. قبل ما تحضر كلمة أخيرة أنا والله فرحت خاوتي بكم أقسم بالله من قلبي مرحبا بكم. ربي يحفظك إن شاء الله. Le rap algérien développe. تحية للشروق على الالتفاتة هذه. إن شاء الله يا خويا واجب. تحية للفاميليا les amis صاحبي بناني. أي والله. أستاذ. كلمة أخيرة. L'invitation. خويا نشكر les jeunes اللي جاوا معنا دوز بالتيم بيكا دوج. ميرسي. الياس كلمة أخيرة أخويا. Ça fait plaisir بديت بتمسخير. كثر خيركم على ال invitation. لا لا، هذا واجب، انتم راكم groupe قوي، كي جيتونا انتم زدتوا فينا. ربي يعيشك. وحبيت نبلغ سلامي لصاحبي بسيكونس، هذا rappeur Alger من Alger، حبيته يجي معانا هكا يخرج في التلفزيون. ان شاء الله مرة اخرى يجي معنا يحضر. ان شاء الله يا خويا، مرحبا به، وتحية لبسيكونس خاوتي، تحية كبيره. ونزار صاحبي هذا تونسي اللي خدم لنا المونتاج الاخر، احمد beat maker تونسي، وكلا ميوزك دي جي كلا. خاوتنا التوانسه، تحية كبيرة اخرى. تاع الخفاء. جمال، قبل ما نفوتوا نسمعوا ال morceau. معليش. يا خويا، الحصة اللي تاعك. ربي يحفظك. Normal خويا. Bon، respect les anciens، حكينا فيها قبيله، ونسيت فكه باش ما يزعفش مني، باش نسيت باه نسميه. فكه فكه. فكه غانزا، مخضرمين تاعنا، فكه وفيكس. فيكس. يعني les parrains تاعنا اللي راهم مازالوا معانا، كان اللي حبسوا، كان اللي مازالوا كملوا معانا. Les anciens حبسوا، كان هما كملوا معانا. Bon، يعني bénédiction، يعني بركة لينا. حبيت نوجه ندير تحية يعني la famille، l'entourage تاعنا الكل، ندير تحية les rappeurs الكل، les rappeurs الكل، parce que كنا نبدو نسموا ما تفراش تاع الجزائر الكل، 48 ولايه. Spécial جيل جديد. قوة كبيره، ربي يبارك، يعني parce que لو كان تسمي واحد زوج، الاخرين يزعفوا. يزعفوا. لا، même temps خويا جمال، message les rappeurs كامل خاوتي، العام احنا ال hip hop بلادي تفوت مرة في السمانه، احنا نحاولوا نفوتوا le maximum تاع les rappeurs، يعني في العام واحد 64 حلقه، فهمتوا؟ كي يفوت 64 groupe bien وي représenter ك bien، كي تخرج لبرا الناس يزيدوا نظره مليحة على الراب، وزاد فيك انت. وتحية aussi les pages اللي راهم معانا، les pages اللي واقفين على rap et tout. DZ Rap. DZ Rap، rap algérien. Spécial dédicace deux membres معنا في ليفوك، يعني ما جوش في ال team. ان شاء الله مرة اخرى يجيو معنا. يا حسين وعزيز، spécial. حسين وعزيز، تحية كبيرة خاوتي. Sans oublier. جمال، ايجو تراب حبيبي. ايجو تراب. Yeah. سي بالله دي جي خاوتي، طلعوا في رواحكم، نتلاقاو في الحلقة الجايه، تحياتي، سلام. Cizoliens VOK Ego Trap. Small city, big dream, VOK في ال building. Check now, punchline, Diamond for life. Hands up، عدنا بعد الفاصلة، نطقني حصلة ما بين لاكوس كاسلة كاس كلار في الراب ديما حاصلة. حاصل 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 في الراب، حاصل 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 في الراب، حاصل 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 في الراب، حاصل في الراب، نطقني حصلة. يوم speed comme d'habitude en forme olympique en mode نخلو في التوفيق en mission est artistique، سلاحي mic، casque، stylo bic، ما nigga تو beat، اعطينا la basse، la caisse claire، kick والباقي خاطيك. رازيك هي الادمان، rap c'est mon domaine، كلامي خارج من l'abdomen، hardcore بلا ما نكون vulgaire، ناقم على ال système، لبلادي fidèle، نجمة هلال l'orange vert في les veines، عربي بالمهيدي في l'ADN، شاكي في او كا من تيفاس، دخلنا للراب دي زاد بلا ما ندقوا الباب، chaque fois ندير buzz، جيران كي بلاد جيل المو بلاز، apprenti boss، ما عجبكش mon son عبز على البوز، rappeur دليت بالايرا بيت بليت lyriciste بعيد على les sites، l'inspi بلاوي سيب mon ego trip فوق ال beat باش تفهم دير repeat، les faux MC خليهم يقولوا واش يقولوا، دير واش يديروا، اعطيني MC وقولي وين همزين، وقلت لك بلا ما دمسيل كيما اللي سيل ريح برك ليري من عجيك هادو مزين. Small city, big dream, VOK في ال building. Check now, punchline, Diamond for life. Hands up، عدنا بعد الفاصلة، نطقني حصلة ما بين لاكوس كاسلة كاس كلار في الراب ديما حاصلة. حاصل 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 في الراب، حاصل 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 في الراب، حاصل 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 في الراب، حاصل في الراب، نطقني حصلة. كي تشوف سكيزو bien تيري chapeau، les pros pros sur ce tempo، غير نحنا اليوم اللي نهدرو بلا ما سقع شمر في مرمني حصلة، check son من ديفاس دار بيك بلا بيك لي داد اوت وخو نديرو شو بدلا ما يصير فلو ان وي سي ديما ديسبو هارد هارد كور كيمي كورد فوكال. Nouvelle كما ال سكيزو ال nouvelle école. ادرينالين كيمي زارتير، rap c'est mon oxygène، بلا فيلو personnel نسبيري l'essentiel، mentalité ديفاستيان، big up la familia، punchline مش راب ويكيبيديا، Trop bavard، bla bla bli bla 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 قتلتو. روني بلاك راح ندير الباز في راستارات سيبدا تراب في الناد بلاش مي جباس بالي برادي ما لاباس ميم سي ما عنديش سواك جي زي كاني واس صحابي دي زوم افيك اشو شيرش با لي بياتش سي لافير كاع دوز بالراب بالاز من زيغو دوز نيجو كيما هاجو لي بلاك اللي باك بالبلوز لي بلاك اللي Small city, big dream, VOK في البيلدينج تشيكنا بنش لاين ديرمون فور لايف. Hands up عدنا بعد الفاصلة ميثاقني حاصلة ما بين لاكوس كاس لاكاس كلار في الراب ديما حاصلة. حاصل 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 في الراب حاصل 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 في الراب حاصل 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 في الراب حاصل ميثاقني حاصلة. رجالي بوينش قدوة بان نقولك ديريكت لي مديرش كذا يفيو كاجيس دو رابور يحكيو على الكوتيديان ديك لاتيميتي ني ديبلوم ني ميتي عندهم كير في الراس هذا وش كاين ميريت ذا جيم فوها الخاين بلادنا سرق جينيراسيون كبرنا بين واحد غلط الاخر ما عندوش الحق يفوك كلمة وجاست ديال ازعجني سوا ديزون لي بيست جيناك من امبروفيست من ديفيست كي دارو بوست وجاو نقلبو لي فيست سيلف ميد نحنا اللي ورثنا الراب دي زاد بعد ما مات تمثيل تقولي في كوبلي نحكي في زوز كلمات كل واحد منا مقنين يفوك نديرو الشو البيت امسي مسكين ما عندك لا تكنيك ني ميلودي كيما الزوج بوس. The game.